السلام عليكم متتبعين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، في الصحة والسلامه. جبت لكم فيديو جديد ونهار جديد. المهم داكشي اللي درت وليت كنشاركو معكم. نتمنى غير تفاعلوا معايا ب les likes، commentaire زوين، الله يسهل عليكم. البنات اللي بزاف كيلقاو صعوبات في البغرير، كيبان لك اسهل ولكن بعض المواقف كيكون هو الصعيب. جبت لك اختي بغرير اللي كيشهي الصراحه، كيجي محمر ورطب ومفشفش مفشفش. قالت خديجة مول البلاد، تحية ليها من هاد la vidéo. جبت لك اختي بغرير بربعه الكيسان ديال الفينو فقط. اجي اختي الفيديو تفرجي، ديري like واجي مرحبا بك. الا ما كيصدقش لك البغرير حتى يدقوا ضيافك في الباب وتنوضي اختي توجديه بوجهك احمر وتعمري براداتي، وهانتي حمرتي وجهك بغرير كيشهي. البنات كيشهي الصراحه، بغرير رائع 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 جدا، كيستحق التجربة وكيستحق المشاهدة فعلا، وكيستحق انني تدعموني في هذا الفيديو. والله العظيم جبت لكم شي حاجة ولا اروع البنات، بغرير اللي كيصدق لك من اول تجربه في 5 ديال الدقائق. اختي غتوجدي هاد الطرحة ديال البغرير. يلاه دوزي معايا اختي، دوزي معايا نوجدوا البغرير. هنا البنات تقطع ليا داك المقطع اللي درت فيه 4 الكيسان د الماء ديال العنبه، ما عامرينش بزاف. هنا غادي ندير 3 الكيسان ديال الفينو، معلقه ديال ال force، دقيق ال force. البنات راه درت الماء دافي، 4 الكيسان ما عامرينش بزاف ديال الماء، يكون دافي يعني عادي اللي غنعجنو به الخبز. داك المقطع طار ليا ما عرفتش علاش، عندي التليفون عامر كيمسح ليا المقاطع. المهم كنحرك مزيان. الكيسان ديال الماء البنات 4 ما يكونوش عامرين، وكديري 3 الكيسان ديال الفينو عامرين، ممكن تعوضيهم بالسميده الصفرا ديال الحرشه، ومعلقة وحده ديال الدقيق الرطب ال force، يكون نوعية جيدة. صافي كنحركهم مزيان مزيان مزيان. البنات اللي بغاو المقادير، هاد المقادير راه مضبوطين. 4 الكيسان ديال الماء ديال العنبه، كيسان ديال العنبه دافيين، وغندير فيهم 3 الكيسان ديال الفينو عامرين، ومعلقة ديال ال force، الملحة، ومعلقة ديال الخميره. طار ليا داك المقطع البنات الاول. المهم المعلقة ديال الخميره، ملحة، معلقه ديال السكر، و4 الكيسان ديال الماء ما يكونوش عامرين بزاف، 3 ديال الفينو، ومعلقة ديال الدقيق ال force. صافي كنخلط مزيان في الخلاط الكهربائي، ممكن ال hachoir، اي حاجة كطحني بها غادي تطحنيه مزيان البنات واحد 2 دقائق وانتي كضربيه ب Moulinex مزيان مزيان. عاد من بعد نزيدو خمارة والخل، يعني الخماره خليها حتى لاخر لحظة. صافي هانتوما كتشوفوا القوام ديالو راه ماشي ثقيل البنات. البغرير فاش كيكون ثقيل هو اللي كيدير لك دوك الثقابي كبار بزاف، ما كيجيش زوين. فاش كيكون البغرير هكا خفيف. غادي ندير البنات واحد الخماره، راه درت البنات معلقه صغيرة عامرة د الخميره ديال الخبز حبوب، طار ليا داك المقطع، مع الملحة، شوية ديال الملحة ومعلقة سنيده، درتو مع الماء في البداية. هنا درت الخماره ودرت معلقه عامرة ديال الخل. شوفوا كيفاش كتكشكش هذيك الخل مع الخميره. غادي نحرك حتى ما يبقاوش يبانوا ليا دوك البقع ديال الدقيق. غادي نحرك مزيان غير بالخلاط اليدوي. صافي غنغطيه. هنا شوفوا القوام ديالها راه ماشي ثقيل البنات وماشي خفيف بزاف، لان الكيسان ديال العنبه اللي درنا في الاول 4 ما عمرتهمش بزاف ديال الماء دافي، وممكن تضبلي المقادير وممكن تنقصي. هنا غطيته غير واحد ما كاملاش دقيقة، لانني غير وجدت المقله وداك الشيء. صافي بديت كنطيبو، لان هذا بغرير بدون اختمار البنات. ها نتوما راه ما خليتو خمر ما والو. المقله البنات بلا ما نديرو السبه بالمقله، راه هاد المقله كنطيب فيها المخمار، كنطيب فيها الحرشه، كنطيب فيها الملوي، داكشي اللي جا قدامي كنديرو في هاد المقله، الله يسمح ليا منها. كندير مغرفه عامرة صافي، وكنقاد هكا في المقيله ونحطها. راه ماشي المقله اللي كتصايب بغرير اولا كتخسرها، راه الخليط كيفاش داير، واش ثقيل واش خفيف واش. اما باش تقولي اختي المقله لا، العافية تكون ماشي مجهده، ماشي عاوتاني ثقيلة بزاف، بين وبين. تسخن المقله نقص شوية غير شوية. صافي نبدا نطيب هكا البغرير ديالي، راه كيجي خفيف وكيجي مثقوب كامل البنات، كيجي مفشفش، وراه كديري يدك كتبان من اللور.. البغرير اللي كيجي البنات ثقيل هو اللي كيدير دوك التقابي هكا كبار اللي ما كيجيش زوين. المهم هذا فيديو غير للمبتدئات، اما تبارك الله راه ما شاء الله راه العيالات المغربيات راه كيديروا بغرير بجميع انواع. هنا البنات انا درت الفينو، ممكن ديري اختي انتي السميده. شوفي كيفاش كيجي محمر، فيه معلقه البنات ديال السكر، معلقه صغيرة ديال السكر درتها مع الخميره ودوك 4 الكيسان ديال الماء حركتهم، عاد زدت عليهم 3 الكيسان ديال الفينو ومعلقة واحدة ديال ال force. علاش درتها البنات ديك المعلقة صغيرة ديال ال force؟ ممكن تستغني عليها، درتها غير باش يبقى مثلا الا صباح ولا هذا يبقى شوية رطب. اما الا كنتي غتستعمليه ديك الساعة ممكن تستغناي على ديك المعلقة ديال ال force، غير كترطبو شوية كيجي محمر ورطب وكيجي بحال الشهده من الداخل. لان دائما التصوير البنات ما كيعطيش الحق هكا الفيديو. واشتراك في القناة فضلا وليس امرا، بارطاجيو القناة ديالي الى عجبكم المحتوى. هيا البنات بعد ما ساليتو، المهم انا غير هنا راه وجدتو مع الصباح البنات، ممكن توجدوه في اي وقت وراه كيبقى في الثلاجة يومين 3 ايام وكتعاود تسخنيه. اللي بغى يدير له الزيت، اللي بغى يدير العسل. المهم انا غير شاركت معكم هنا هاد الوصفة وشكرا لكم. ما تنساونيش البنات من like، commentaire زوين، اللي ما مابونيش تابونا عندي، الله يسهل عليكم. شوفوا انا راه كنجمعوا لكم في اليد وكنعاود نحلو، زعما كنقول لكم ما نقولش لكم كيجاو فعلا مقادير بساط، يعني ب3 الكيسان، ب4 الكيسان ديال الماء دافي ديال العنبه، و3 الكيسان ديال الفينو، معلقه ديال ال force، معلقه د الخميره، الملحة والسكر. وشكرا لكم، ونتمنى الفيديوهات ديالي يلقاوكم في احسن الاحوال. واللي كتشوف القناة ديالي اول مرة ما تبخلش عليا بواحد like، commentaire زوين كيشجعنا، وبارطاجيو القناة ديالي فضلا وليس امرا. انا كندير محتوى في القناة ماشي كندير التفاهة، واخا اليوم التفاهة هي اللي طالعه، ولكن حنا ما قادرينش على داكشي باش نطلعوا القناة بشي حاجة ما هياش. المهم البنات اللي غتسولني اللي بغات تعوض الفينو بالسميده الصفرة تعوضوا يا اختي. انت يا اختي هنا راه كنشارك معاك، هنا راه كانوا بنات معايا في ال live تيك توك، اجا شاركت معاكم هاد المقادير في اللايفات. والى اللقاء ان شاء الله، نتلاقاو في شي فيديو اخر.